السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، مرحبا بكم متابعين أثاث ثقة. خوتنا اليوم جينا نبشركم متابعينا الأوفياء بعودة غرفة نوم ميلكا 3 plus. هاد la chambre خوتنا اللي حتى عمال أثاث ثقة توحشوها، حتى المتابعين تاعنا طالبونا بعودتها، وحنا حضرناها لكم خوتنا في أسرع وقت. هاي لكم la chambre modèle ميلكا 3 plus، كما راكم تشوفوا فيها 3 portes coulissantes، ثلاث ابواب منزلقه كما راكم تلاحظوا فيها. l'armoire تاعها في ال simple، فيها ارموار بزاف شابه، surtout le haut تاعها اللي راهو en bois hêtre. شوفوا ال montant، شوفوا la finition تاعها مخدومة flammé كما راكم تشوفوا خاوتي. فيها 2 متر 40، 3 portes coulissantes. عندكم les portes تاعها شوفوا كيفاش مخدومين هنايا بال patinage هذايا flammé. رايح ثاني خاوتي، ثاني لهنايا ب l'incision كيما راكم تلاحظوا فيها، ثاني مليا رايح patinage. حاجة très simple خاوتي، كيما قلت لكم les dimensions فيها 2 متر 40 خوتنا. بعد ما شفنا الشكل الخارجي تاع l'armoire، même الباب تاع الوسط خوتي بزاف شباب مخدوم كيما راكم تلاحظوا 45. même عندكم خاوتنا هنايا في البيبان كاين des poignées اللي راهم في اللوح خاوتنا، بزاف يطلبوا منا هذه les poignées اللي في اللوح. toujours la finition، شوفوا le hêtre، ال hêtre يهدر على روحو خاوتنا، ال hêtre وحده يتكلم. دوكا نشوفوا خاوتنا المحتوى الداخلي تاعها. الحاجة الاولى قبل ما تشوف المحتوى الداخلي تشوف الراية تاعها اللي بزاف سهلة في الفتح كيما راكم تشوفوا، aucun bruit. même خاوتنا عندكم 4 étagères على اليسار، 4 les étagères على اليسار، plus le bas تاعها يولوا 5 طبقات. le bas تاعها مخدوم بمادة ال multipli، même le haut تاعها كيما راكم تشوفوا le haut تاعها مخدوم بال multipli، يعني حاجة très solide. سقسي اي واحد عندك في الدار كبير يعرف ال multipli، يعرف الصحة تاعو. خاوتنا نزيدو نروحو للوسط تاعها. الوسط تاعها واش فيه؟ عندكم فيه étagère plus espace pour tringle. خاوتنا كيما راكم تلاحظوا même l'étagère تاعها فيها le chant ب l'aluminium، سما حاجة شابه. شوفوا même les séparations حاجة بزاف نقية très propre. خاوتنا بعد ما شفنا الوسط تاعها، اليمين تاعها، بالرغم من انه جميع المتابعين تاعنا على بالهم مش كاين على اليمين كاين على اليسار، بصح هذا ما يمنعناش انه نورو لكم. على اليمين ثاني 4 les étagères، 4 étagères كامل بال chant l'aluminium وواسعين ما شاء الله. دركا خاوتنا بعد ما شفنا الشكل الخارجي والداخلي تاع الارموار، نروحو نشوفو le lit تاعها. le lit خاوتي كيما راكم تشوفوا فيه 260 على 290. اللي حب الانسان طويل نطولوا له bien sûr، نديرو 2 متر تاع طول ماشي مشكل. كيما راكم تلاحظوا le petit dossier تاعها مخدوم كامل en bois، مخدوم en bois كيما راكم تشوفوا. même le grand dossier مخدوم capitonné بال anti-tache. في هاد la chambre خاوتي تشوفوا تناسق كبير في التصميم تاع كامل la pièce تاع هاد la chambre à coucher. كيما راكم تلاحظوا خاوتنا عندكم هاد le patinage لهنايا تلاحظوه ثاني في l'armoire، وتلاحظوه ايضا في le petit dossier، كيما تلاحظوه ثاني في la coiffeuse. ما شاء الله. خاوتنا دوكا نروحو les tables de nuit. Les tables de nuit تاعها فيها deux tiroirs، table de nuit تاعها فيها deux tiroirs toujours بال rail glissante، تفتح facilement ويتغلق facilement كيما راكم تشوفوا. فيه قاعدة زجاجيه بالزجاج noir مخدوم ثاني 45. هاد la chambre خاوتي واش نقول لكم، une chambre اللي بزاف هايلة وتمشى ما شاء الله. المتابعين تاعنا يحبوها. علاش؟ Parce que المتابع تاع اثاث الثقة دائما انسان ذواق اللي يعرف صلاحه في ال meuble. هاي لكم la coiffeuse تاعها فيها 3 tiroirs. Les 3 tiroirs خاوتي بال rail glissante يتفتحوا بكل سهولة، نقيين من الداخل. تفضلوا كيفاش نلقاوه، هايلين بزاف. فيهم قاعدة زجاجيه بالزجاج noir. خاوتنا شوفوا غير الشباح هذايا يزيد النص في la coiffeuse تاعكم، ما تخلوهاش فارغة، زيدوا شبحوها هكذا حبابنا. هاو ليكم l'encadrement تاعها ثاني تاع المراية بال hêtre. خاوتنا على سيره الشباحات تقدروا même تخدموهم في الدار، هذو افكار بسيطة تقدر même تخدمهم من المراة تاعك في الدار. عادي جدا. خوتنا كنا مع la chambre à coucher modèle ميلكا في ال trois portes كما راكم تلاحظوا فيها عفوا. السعر تاعها هو 16 مليون 800، 16 مليون 800، بالنقل والتركيب ل 48 ولايه، بالنقل والتركيب 48 ولاية ب 16 مليون 800 فقط. وما ننساوش خاوتي le pack promotion، عندكم le pack D25 اللي فيه sommier coffré، matelas D25، porte-manteau، pouf، زوج مخايد ومسند بسعر 3 ملايين برك. وعندكم خاوتي le pack D30 اللي فيه sommier coffré، matelas D30، porte-manteau، pouf، زوج مخايد ومسند بسعر 3 ملايين ونص برك. خوتنا نشكركم على متابعة هذا الفيديو، ان شاء الله كامل تفرحوا بعودة la chambre à coucher modèle 1003 plus، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.